الدين بما اجتمع عليه المسلمون. يا قنفذ أعطني صوتك هذا. وضعت فاطمة يديها على عضادتي الباب تمنعهم من فتح الباب، فأخذ اللعين الصوت من يد قنفذ وراح يضرب فاطمة على يديها. أين الملك؟ ترك الصلاة على يدي فاطمة أشرب كالمولج الأسود، يعني مثل السواد الأسود، فنادت فاطمة يا تنحى يا قنفذ، لا فائدة من ذلك. ابتعدوا يا قوم، هيا تنحوا عني فأنا لا. على فاطمة كسرنا الباب لا ننسى الفضاء بها، أسندت ظهري للجدار قدمي على الباب وصرت أكره الباب على فاطمة. يقول ما تركتها يا زهرة يا زهرة يا زهرة مصيبة، يقول ما تركتها حتى سمعت فاطمة كسر. يا أبتاه، هكذا يصنع بحبيبتك وبنتك. هذا ما أراده محمد لكم، والله سأجعلكم تابعين غير متبوعين. إليك فخذيني، فوالله قتل ما في أحشائي، وكسر ضلعي، ونبت المسمار في صدري. ويلاه زينب تقول عندكم خبر كان الباب من جدود. بالله عليك، ماذا حل بفاطمة؟ ماذا فعلت؟ يا عثمان، ضربت كفيها بالصوت وركلت الباب بشدة، وأحسست بها لاذت خلفه، فسمعت لها زفيرا وبكاء، فكدت أن ألين وأنقلب عن الباب، فتذكرت أحقاد عليه وولوغه في دماء صناديد العرب وكيد محمد وسحره، فأسندت ظهري للجدار وقدماي على الباب فكسرته حتى سمعت أضلاعها تتكسر وهي تنادي وابتا ومحمدا. بكم جرأة على فعل هذا بابنة رسول الله صلى الله عليه وآله. ويحك يا عمر. لا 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 يا علي، لا تقتلني أرجوك، لا تقتلني أرجوك يا أبا الحسن، بالله عليك لا تقتلني، لا تقتلني يا علي. والذي كرم محمدا بالنبوة يا ابن صهاك، لولا كتاب من الله سبق وعهد عهده إلي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لعلمت إنك لا تدخل بيتي. منى يا علي، هيا منى يا مولاي، الله يرضى عليهم، لنا يستبينهم أمرا.
المؤمنين. نعم والله الذي لا إله غيره لنقتل دونك يا أمير المؤمنين. فداك نفسي يا مولاي، لنضربن بالسيف حتى نقتل. نعم أؤمرنا يا مولاي، أؤمرنا يا علي. كفوا رحمكم الله، واذكروا عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وما أوصاكم به. تبا لكم من قوم تركتم الحق وأنتم تبصرون، حتى أصبح الجور هواكم وخالفتم سبيل الحق. سود الله وجوهكم كما سود قلوبكم، تثبون على خير خلق الله من بعد رسوله، وتحرقون داره وتغصبون حقه. قاتلكم الله. أما تعلمون أنكم تقاتلون ولي الله وأتيتم بالضغائن والجهل، تنكرون حقه ووصية رسول الله فيه. ويحك يا عمر، ألم يكن رسول الله بفدوى القلب تصيح وياي لبيك يا زهراء، لبيك يا زهراء، لبيك يا زهراء. طبعا هواي عندنا أصحاب حوائج. اخواني رحم الله والديك، النداء لكم فدوى القلب، فدوى للزهراء.